السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم أحبابي في كويزين أم سيرين دي زاد. اليوم جيت نحضر معاكم طعام الشعير هذا كما راكم تشوفوا. كما تعرفوا طعام الشعير يعني صحي. باش نحضروا هاد الوصفة حبايبي لازمنا طريفات تاع الدجاج كما راكم تشوفوا، عندي حبة بصل مسكرفجة، عندي التشكيلة هذه تاع الخضروات كما راكم تشوفوا، عندي حبة بطاطا، عندي قرعة، كابويا عفوا، عندي فلفل حار حبة، عندي زوج حبيبات طوماطيش، عندي زوج حبيبات لفت، عندي زوج حبيبات زرودية كما راكم تشوفوا، عندي زوج فصوص ثوم. التوابل نسحقو فلفل عكري كما راكم تشوفوا، عندي قزبر، عندي فلفل كحل. أنايا ضربت على راس الحانوت لقيت خلاصلي ما درتوش، نتوما إذا كان عندكم ديروه. يلا تفضلوا معايا حبايبي نحضروا الوصفة مع بعض. في الطنجرة تاعي هنايا نحط واحد 4 مغارف ولا 5 تاع زيت زيتون، هكذا بهذه الطريقة. نزيد نحط طراف الدجاج هكذا بهذا الشكل هدايا، هكذا. نزيد نحط فوقه حبة بصل اللي كنت سكرفجتها كما راكم تشوفوا، هكذا بهذه الطريقة. هنا نحرك مليح هكذا بهذا الشكل هدايا. ونزيد نضيف زوج حبيبات طوماطيش اللي كنت سكرفجتهم هكذا بهذه الطريقة، هكذا. ونزيد نحط التوابل تاعنا، ونزيد نضيف بغرفة كبيرة تاع طوماط كونسونطري بهذا الشكل. نحرك مليح ونخليها تتقلى. هنا بعد ما نضيف الملح، والملح دايما كما قلت لكم يبقى على حساب الرغبة. أنا كنت نسيت ما حطيتش زوج فصيصات تاع الثوم تاعي، راني حطيتهم، راني ضفتهم هنايا. نحرك هكذا ونزيد نخلي القدرة تاعي تكمل تتقلى هكذا بهذا الشكل. نغطي عليها ونخليها. هنا بعد ما تقلات لي مليح أحبابي نحرك ونحط زرودية واللفت باش يطيبوا، يعني نحطهم قبل من الخضرة الأخرى، قبل من الكابويا والبطاطا. أنا حبايبي نحرك مليح ونمرق بماء سخون هكذا حتى يتغطى الدجاج والخضرة تاعنا هكذا بهذا الشكل هذا، هكذا. هنا نغطي عليها ونخليها تكمل تطيب. من جهة واحدة أخرى أحبابي نجيب الطعام تاعي نفرغه هنا في الجفنة هكذا بهذا الشكل، هكذا. هنا نجيب الماء هكذا نغرقه في الماء ونحركه مليح هكذا بهذا الشكل. نديه نصفيه ونحط له شوية زيت بهذه الطريقة هذه، ونزيد نملح نحركه مليح ونخليه يتشرب هذاك الماء هكذا بهذه الطريقة. هنا بعد ما الطعام تاعي يتشرب لي كامل الماء راكم تشوفوا راهو فارك على حبة. هنا في هذه المرحلة نحطو إيفور هيدا نحطوه في الكسكاس ونديه يفور هكذا كيما راكم تشوفوا. نولي للقدرة تاعي هنايا بعد ما الدجاج تاعي راهو دخلو طياب يعني قريب يطيب، نزيد نحط البطاطا ونحط الكابويا تزيد تكمل طيب هكذا بهذه الطريقة هذه، هكذا بهذا الشكل.
هنا نعاود نغطي عليهم، خليهم يطيبوا مليح. هكذا الطعام تاعي هنايا كيما راكم تشوفوا راهو فار، جبتو هنايا نفرغلو الماء هكذا بالعقل، كيما نقولوا ماشي نروح نخليه يتشمخ حتى يولي يتلاصق مع نحصل فيه. أنا بالعقل هكذا بهذه الطريقة هذه نحركو مليح هكذا. كيما راكو تشوفوا ماهوش معجن ولا. هنا نعاود نشدو ونعاود نحطو في الجفنة هكذا ونحركو مليح حتى يتشرب الماء هذاك باش نعاود نحطو يفور هكذا بهذه الطريقة. هنا حبايبي نتوما عينكم هي ميزانكم، إذا لقيتو الطعام تاعكم راهو خلاص تشمخ وخدا حقو تاع الماء، هنا في هذه الحالة خلاص ما تزيدوش تفوروه التفويرة الثالثة، وإذا لقيتوه مخصوص شوية ماء ولا زيدو حطولو. هذه هي. أنا حبايبي نولي القدرة تاعي، الدجاج تاعي راهو طاب نحيه هكذا، نرفد كامل الدجاج تاعي هكذا. المرقة كما راكم تشوفوا راهي خويترة الله الله. أنا حبايب قلبي المرقة تاعي راهي واجدة، نطفي عليها ونولي الطعام تاعي. أنا الطعام تاعي راني جبتو كما راكم تشوفوا وراه واجد هوتان. أنا خرج فارك على حبة كما راكم تشوفوا، عطيتلو حقه تاع الماء يعني فورتو للأمانة 2 مرات فقط، بصح كل مرة كنت يعني المرة الأولى شتو يخي شمختو مليح وخليتو تشرب هاذوك السوائل، المرة الثانية ثاني تشمختو في الكسكاس مليح وعاودت حطيتو في الجفنة شربته مليح بالماء. وهنا حبايب قلبي هذا هو الشكل النهائي للطبق تاعنا، خرج يعني شهي يهبل بعد ما دهنته طبعا بزيت زيتون باش يكون طبق صحي 100%. هنايا راني زدت سقيته لكم أحبابي بهذيك المرقة الخويترة الله الله، يخرج يعني شهي يهبل. خدتكم يعني كانت دارت دقيقة نسيت ما درتش الحميصة حتى مع الآخر باش ديكوفريت ما درتهاش، مي هاد الشي ما راحش ينقص من قيمة الطبق تاعنا. هذه هي حبايب قلبي، نتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها وتدعموني بجيم وابوني باش نتحفز نزيد ندير معاكم وصفات واحدة اخرين. ودوك ما بقالي غير نقول لكم في امان الله.